ايه رأيكم النهاردة؟ تعالوا نعمل الحواوشي اللي دايما ولادنا بيحبوا يجيبوه من بره. هنعمله في البيت بطريقة حلوة قوي، تتبيلة حلوة، وازاي نعرف نسويه ونخليه مقرمش من بره وطري من جوه. كل الكلام ده هنعرفه مع بعض بعد الفيديو ده. صدقني مش هيشتروه خالص من بره، ودايما يحبوا يقولوا لك اعملوه لنا في البيت. يلا بقى بنبدأ وصفتنا ونشوف هنعمله ازاي مع بعض. يا ريت الفيديو لو عجبك ما تنسيش الاشتراك واللايك، ويلا بينا نسمي الله ونبدأ وصفتنا ونشوف هنعمله ازاي مع بعض. اول حاجه في المكونات بتاعتنا النهارده عندي نص كيلو من اللحمه المفرومه، ولازم يكون فيها نسبه من الدهن. لو ما عنديش دهن ممكن اجيب حته ليا من عند الجزار وافرمها ناعم قوي واحطها مع اللحم. دي بالنسبه للحمه. بالنسبه للفلفل هجيب نص كيلو من الفلفل الرومي ومع قرن فلفل حار، تدي تطعيمه حلوه قوي. لو انت مش عايزاه الغيه. كمان البصل عندي نص كيلو من البصل، والبهارات ملح فلفل بابريكا. كمان عندي بهارات لحمة، توم باودر بصل باودر. وفي مكون حلو قوي هنحطه النهارده، مكعب مرقة بيدي تطعيمة حلوة قوي. لو انت مش بتحطيه حطيه، هتلاقي في فرق في الطعم. لو انت قلقانة ما تقلقيش، هيخلي طعم اللحمة حلو قوي. بعد ما جبنا كل المكونات دي ضربناها كويس قوي قوي في الكبة وحطيناها في البولة بالشكل ده كده. هنزل عليهم بقى بكل البهارات اللي احنا قلناها. وخدوا بالكم هنا الملح، عشان المرقة بيبقى فيها ملح، يعني لما حطينا الملح ما نزودش كتير. بعد كده هجيب مكعب المرقة برضو وافرمه كده عليها بايدي كده واحطه عليها، وابتدي اتعامل مع اللحمه اكني بتعامل مع العجينه بالظبط. هدعكها كده او هعجنها بايدي كويس اوي لغايه ما اخلط كل الكلام ده مع بعض، مخليش ليه اثر. كل الكلام ده لما يتعجن مع بعض مش هيبقى في اي حاجه باينه بالشكل ده كده. تمام. بعد ما عجنتها كويس قوي وبقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هناخدها بقى ونحطها في التلاجة لغاية ما نعمل تاني خطوة في وصفتنا، وهي نجهز العجينة. تكون اللحمة في التلاجة لغاية ما نخلص. تمام كده. بعد كده بقى هنجيب بالنسبة للعجينة، هنجيب كيلو من الدقيق متعدد الأغراض، هننخله كويس قوي ونحطه في بونة. العجينة بتاعتنا أو العيش بتاعنا النهاردة اقتصادي، مفيهوش أي تكلفة. يدوبك الدقيق حط عليه معلقة من الملح، معلقة من السكر، معلقة من الخميرة، بس هي دي كل المكونات اللي هحطها. تمام. بعد ما حطيت الحاجات دي عليها هبتدي بقى انزل بعد ما اقلبها طبعا. نيجي بقى بالميه ونحطها بالتدريج. اهم حاجه في العجين بتاعنا نحط الميه بالتدريج، لان طبعا كل دقيق مختلف عن التاني. انا ما بحط زيك، غيري ما بحط زي كده، فالدقيق طبعا بيختلف. فلازم نظبط الدنيا كده ونخليها في المعقول، ان هي نبتدي نعجن كده شويه بشويه بالميه، ما نحطش الميه كلها مره واحده. بعد ما قلبتها بقى ابتدي اعمل الكلام اللي قلت لكم عليه، ان انا ابتدي انزل بالميه شويه بشويه. طبعا لو انت حابه بقى تكلفي بقى وتحطي حليب والكلام ده وزبادي، حطي كلها اضافات. لكن اهم حاجه الاساسيات اللي هي الملح، السكر، الخميره، على شويه الدقيق وبشويه الميه، وهنعجنها وتطلع رغيف حواوشي زي الفل. حابه انت تضيفي بقى وتعملي الزيادات دي من عندك بقى، حطي اعملي. كده انا النهارده بعجن العيش بتاعي بالميه. بعد ما عجنته كده ما تخافيش مش هتلزق، يعني كل ما بتعجني العجين بيتلم معاكي. ففي البدايه بتحسي ان العجينه بتلزق، كل ما بتعجني العجينه بتمسك نفسها وبتتلم. بعد ما هعجنها كويس قوي واحس ان خلاص، هجيب بقى معلقتين كبار من الزيت وابتدي احطهم. دول اللي هيلموا لي الدنيا وهيلموا لي العجينه ويخلوا الرغيف بتاعك كده وانت بتاكليه حاسه كده ان انت بتاكلي حاجه ناعمه وحلوه قوي. فمعلقتين الزيت اللي في الاخر خالص دول مهمين جدا، لازم تحطيهم، بيلموا العجينه. واهم حاجه بيخلوا الرغيف زي ما قلت لك كده ناعم كده، وبتاكلي نواعم كده ببقك، بيخلي طعمه حلو قوي. طيب بعد ما حطيت الزيت ولميت الدنيا بتاعتي خلاص، هنركن بقى العجينة في حتة تكون دافية
علشان ونغطيها علشان تختمر، ونرجع نكمل بعض. شايفين اتلمت وبقت زي العسل ازاي، مفيهاش اي مشكلة ولا بتلزق ولا اي حاجة. شايفين جميلة ازاي؟ بس كده اغطيها بقى واسيبها زي ما قلت لكم، ونرجع تاني لما تختمر. نشوف هنكمل وصفتنا ازاي مع بعض. كده حبايبي رجعت لكم بعد خلاص العجينة لما اختمرت، قعدت بالظبط نص ساعة واختمرت وبقت بالشكل الجميل ده. الجو طبعا لسه حر فما بتاخدش وقت. هخرج كده الهوا منها وابتدي اخد كورة كورة بالحجم اللي انا عايزاه. طبعا الحجم اللي يناسبك هتعمليه. انا شايفة ان الكورة دي كده مقاسها حلو قوي. هبتدي بقى افردها بالشكل ده. طبعا بتتفرد بمنتهى السهولة، متاخدش اي وقت ولا مجهود منك. بعد ما فردتها كده هجيب اللحمة طبعا اللي كنت عيناها في التلاجة. هجيب كده اللحمة واحط في النص. طبعا نملاها عشان الرغيف يبقى طعمه حلو لما نفرده. وهحط كده في النص وهبدأ اقفلها زي السرة بالظبط. شايفين قفلتها زي السرة. وهضغط عليها كده لغاية ما الرغيف يوسع شوية. وبعد كده هعمله في الطاسة النهاردة، مش هعمله في الفرن. المرة اللي فاتت أنا سويته في الفرن. المرة دي بقى أجيب طاسة كده بمسحة من الزيت، وأبتدي أحط الرغيف فيها بالشكل ده كده، واضغط عليه واسيبه على النار. ما بياخدش أكتر من 3 دقايق وبيطلع لونه جميل تحفة ذهبي كده وجميل قوي. أهم حاجة أول حاجة بتسخن الزيت خالص، يعني شوية الزيت الصغيرين اللي احنا حطيناهم، بسيب المقلاية تسخن خالص. وبعد كده مجرد ما بحط الرغيف ببتدي اوطي شوية عشان ما يتلسعش. ماشي. خلاص استوى على الجنبين وبقى اللون الذهبي الجميل. وهعمل رغيف تاني معاكم نفس الحكاية. بحط في النص وبقفله زي السرة، وبفرده كده الحجم اللي انت حابة تعمليه. وبحطه في نفس الطاسة تاني، واضغط عليه برضه ضغطتين كده وعلى النار، وبيطلع بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. احلى حواوشي ممكن تعمليه على عين البوتاجاز، مش لازم الفرن. يعني اللي ما عندوش فرن ما يقولش ان انا مش هعمل حواوشي، لا، على عين البوتاجاز وبيطلع احلى كتير او من الفرن. نعمل كمان واحدة عشان اللي ما خدش باله. بنحط كده اللحمة في النص وبنقفل السر عليها. بأهم حاجة نقفلها كويس قوي عشان ما تتفتحش واحنا بنسويه. بقفلها كويس قوي قوي واخلي السرة قفلتها من تحت. وابتدي اضغط عليها كده ونحطها برضو في الطاسة بشوية زيت صغيرين جدا. تمام. نفس الحكاية بنكررها بس كده. انا بقى كملت الباقي مع نفسي. شايفين لونه بجد حاجة تفتح النفس، حلوة قوي، واللحمة مستوية وتمام التمام. هنفتحه بقى. طبعا انا مش صابرة عليه من ريحته لما يبرد، فنفتحه مع بعض ونشوف شكله. هنبتدي بقى يا حبايبي نفتحه كده ونشوف شكله مع بعض، ونشوف اللحمة قد ايه مستوية. هنقطعه كده. طبعا هو سخن جدا، انا مش قادرة امسكه. شايفين الدخان حتى البخار طلع منه ازاي. فهو سخن قوي. بس انا حابة اقوله لكم الصبر بصراحة ريحته حلوة قوي، التتبيلة حلوة، البهارات اللي احنا حاطينها حلوة مديها طعم حلو. اتمنى وصفة النهاردة تكون عجبتكم، وأتمنى إن انتوا تجربوها. وكمان مكعب المرق اللي احنا حطيناه في اللحم تحطوه، بيدي طعم حلو قوي، ما تقلقوش منه. كده وصفتنا انتهت. أشوفكم بخير في وصفة جديدة. إلى اللقاء. باي باي.